تعالوا نعمل الكحك بطعم وريحة زمان. تعالوا اقول لكم على الطريقة وازاي يطلع معاكي ناعم ودايب جدا ويعيش معاكي وقت اطول، وكمان العجوة جواه طرية جدا. بصوا الكحكاية ناعمة جدا والعجوة كمان جواها طرية خالص مش ناشفة. هقول لكم على كل التكات دي في الفيديو. يلا نبدأ كده ونقول بسم الله. حطوا لايك للفيديو وشيروه مع كل الناس عشان ايه كل سنة وانتم طيبين كده. كل اللي يشوف الفيديو يدخل يجرب الطريقة. عندي 3 كيلو من الدقيق وهنخلهم كده بالمصفى او منخل، عندك اي حاجة. نخلت كده بالمصفى اللي عندي. هنخل 3 كيلو من الدقيق. الميزان جنب مني وانا بوزن المقادير وبحط كده بالظبط 3 كيلو. هقول لكم برضو المقادير بالكوب للحاجة، السكر والسمنة زي ما الناس طلبت مني. نخلت كده ال3 كيلو من الدقيق، هحط عليهم كوباية من السمسم دولت على 3 كيلو من الدقيق، وحطيت رشة من الملح ونص كوباية من السكر. وهنحط البيكنج باودر معلقة ونص من الصغيرة، معلقة ونص صغيرة لكل كيلو، نص معلقة من الصغيرة، وقدهم خميرة بالظبط. وما تجوديش بقى وتكتري في الخميرة والبيكنج باودر عشان ما يغيروش الرسمة معاكي ويخلوا الكحكاية تنفش وتفتح معاكي وتبقى كبيرة قوي زيادة عن اللازم. هنحط هنا كوباية من النشا. الكوباية النشا 115 جرام. هنشيل قد كوباية النشا هنشيل قدها دقيق من ال3 كيلو. وكده هنقلب بقى كل المكونات الجافة كده مع بعضها. عندي كوباية السمنة عاملة 200 جرام للناس اللي كانت سألتني كده. الكوباية السمنة وزنها بالظبط 200 جرام، يعني ممكن تزيد 10 لو انت ملياها خالص على الطراطيف كده، بس هو الأحسن بالجرام. بس أنا بقول لكم هي كده 200 ل210، يعني على حسب برضو انت مالية الكوباية. أنا كنت ملياها وهي السمنة سايحة نص نص، يعني ما فيهاش أي فراغات خالص. وهنا هنزل بقى بتلاتة على ال3 كيلو من الدقيق بكيلو ونص من السمنة، عليهم 150 جرام كمان، يعني كيلو ونص سمنة و150 جرام، يعني كيلو 650 جرام سمنة. كوباية السمنة زي ما قلت لكم عاملة 200 ل210. تمام كده. هنقلب بقى العجينة وكده. السمنة انا مسخناها جدا، يعني احنا بنعمل الكحك على السخن كده زي زمان بالظبط، وعشان كده ريحته تبقى مفحفحة خالص. وهنا بقى بعد ما قلبت السمنة في الدقيق، دي ريحة الورد. هنزل بقى كده بنص الازازة دي. تقدري تحطي ريحة الموز او تحطي اي روايح بقى انتي بتحبيها. وهقلب العجينة بالظبط كده، هبسها كويس. يعني حوالي 5 دقايق بس في العجينة. هي ما بتحتاجش اللي على السخنة، ما بتحتاجش بس كتير، هي 5 دقايق كده لانها اصلا بتكون طرية خالص غير اللي على البارد خالص. هنفضل نبس فيها كده حوالي 5 دقايق قبل ما نحط السوائل. بصوا شايفين العجينة طرية خالص، لو انت بتعمليها على البارد هتلاقيها دي كله لسه مفرول معاكي، فهتفضلي تنعمي فيها لحد ما توصل وتبقى زي دي كده. هننعم بقى في العجينة وزي ما قلت لكم بين ايديا كده، وافضل ادعك فيها 5 دقايق. برضو كل ما ندعك كده في العجينة بتطول عمر الكحكاية معانا وتعيش وقت اطول. وانا عاملاها على السخن علشان احنا لسه في نص رمضان وهيقعد معانا وقت اطول، فعلشان ما يبصش ويعفن، فلازم لو هتسيبيه اكتر من اسبوع او اسبوعين فطبعا هياخد معانا وقت طويل، هيعفن ويبقى كده مش هينفع ان احنا نركنه اكتر من كده. فانا عملته على السخن زي ما انتم شايفين. هضيف مية بقى لكل كيلو. هنضيف نص كوباية من المية لو احنا عايزينه دايب قوي، نص كوباية بالظبط من المية. انا كده ضفت كوباية ونص بالمج بتاع الشاي، كوباية ونص من المية اللي هو المج الشاي. ولو حابينها بقى تبقى ماسكه نفسها شويه او مش دايبه قوي زودوها كمان ربع كوبايه، يعني لكل كيلو يبقى ايه كوبايه الا ربع من المج. بنلم العجينه بقى بالميه زي ما انتم شايفين، وكل ما بنحط لها سوائل بتنشف معانا، يعني انت كل ما هتزودي سوائل هتنشف معاكي. تمام كده. هنلم بس العجينه وندعكها برضو كويس بالميه كده علشان تلين بين ايدينا وما تبقاش العجينه مشققه. هي خلاص كده ما فيهاش اي تشققات، يعني خلاص انا هبطل كده عجن فيها. هلم بس العجينه واحطها على جنب كده واغطيها بكيس كويس.
لو كترت بقى سوائل عن كده زي ما قلت لكم هتنشف خالص. فبين ايديا كده بحاول الين العجينه. بصوا كده خلاص هي ما بتشققش خالص وطريه وحلوه. هغطيها بقى بكيس طول ما انا شغاله، ما ينفعش ان انا اسيبها مكشوفه. كيس كده نضيف واغطيها بيه. انا مجهزه السجان همسحها بس كده ومش هدهنها اي لا زيت ولا سمنه ولا اي حاجه. طبعا العجينه كلها سمنه فمش محتاجه، مفيش حاجه هتلزق. واحسن تسويه في الالومنيا، الصاج بيحرق معاكي كحكايه، فما تعمليش على الصاج. عندي العجوه هنا، كنت هسيب لكم برضو لينك الفيديو في صندوق الوصف بتاع تجهيز العجوه والسمسم. هنا العجوة بمعلقة سمنة، لو انت برضو مستعجلة بمعلقة سمنة واحدة بلدي ودعاكي بيها العجوة هتفرق معاكي جدا في الطعم. وكمان هتفضل العجوة طرية. معلقة سمنة واحدة سيحيها على النار وانزلي بالعجوة كده وطفي النار بقى ودعاكي العجوة بالسمنة. وبعد كده بنكورها كور صغيرة على حجم الكحكاية. كحكاية حوالي مثلا 25 جرام ل 22 جرام كده، صغيرة، وحتة العجوة على قدها. بجيب كرة العجوة كده وبفردها كده في قلب الكحكاية، وبين ايديا كده ادورها الينها كده علشان لما اجي ابصم بالبصامة ما تتشققش معايا. هنعمل كام واحدة مع بعض وهكملهم انا مع نفسي علشان ما اطولش عليكم بس. وكده انا مشغلة الفرن. اول ما بدأت ان انا اقطع في العجينة شغلت الفرن علشان خاطر ياخد ربع ساعة كده يكون الفرن سخن ويطلع معانا اللون زي الفل كده وموحد. خلاص كده هعمل كام واحدة بالبصامة زي ما انتم شايفين. البصمة هتفضل زي ما هي وهتشوفوا معايا الكحك زي ما انتم شفتوه في اول الفيديو برضو كده. وبصوا الكحكاية نافشة وبرضو حلوة والرسمة موجودة، يعني كمية البودر والخميرة مظبوطة جدا، فانتي ما تكتريش عن كده. وبكده هنعمل بقى النص بالعجوة والنص سادة. النص السادة بنحط عليه سكر بودر، والنص اللي بالعجوة بقى كده هو زي ما هو، ما بنحطش عليه اي سكر. وهندخلهم بقى الفرن على درجة حرارة 200 للجزء اللي هو محشي بالعجوة، علشان العجوة مع الحرارة الهادية بتطلع بره. فلازم الحرارة تكون 200 عالية، يعني اعلى حاجة في الفرن، علشان العجوة ما تطلعش بره الكحكاية. واللي هو سادة بتهدي النار عليه شوية. بصوا التسوية تحفة جدا. وسوي كده في الألمونيا وجربي الطريقة وقوليلي كده بتتابعيني منين، وحط لايك للفيديو وشيريه مع اصحابك عشان يوصل لكل الناس. وكل سنة وانتم طيبين، واشوفكم على خير في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.